السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى نلقاكم على خير. وشكرا على التعاليق ديالكم، شكرا للاخوات اللي دخلوا كاملين وكتبوا كومونتيرات زوينين. كنقول لكم شكرا لكم، شكرا للتشجيعات ديالكم، وشكرا للناس اللي باركوا ليا، الناس اللي شجعوني قالوا لي باقي ان شاء الله دابا توصلي الارقام كثار من هكا. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. والناس اللي دخلوا لقناتي كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. والناس اللي قدام كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. والناس اللي كيعيطوا في الخاص كنقول لكم الله يسهل عليكم وشكرا لكم. وشكرا للاخوات اللي اي وحده كنقول لها شكرا، اللي كيدعموني، اللي نحط فيديو ديالي ما كينساونيش، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. اليوم اخوتي كما كتشوفوا شديت الموتور، غادي نمشي حتى لهذا البيم، بغيت نجيب هذيك طاسه الراي، ديك طاسه الجبن. المهم انا غادا على الجبن الصراحة، ونشوف شنو بان ليه تما نجيبو. هذاك الجبن كيعجبني، كل مرة كنقول لحسين بغيتو، قال لي اليوم سيري شدي موتور وسيري جيبيه. كاين عند واحد مول الحانوت، ولكن ما المهم زايد فيه صراحة، الله زايد فيها البنات. وقلت له صافي نمشي منها نشوف حتى انا بيم الا فيه شي هكا شي solde ولا هذا. صافي وشديت الطريق هذا كتشوفوا البنات، ومشيت هنايا منها خرجه انا وسارة، ومنها خريجة، ومنها نشارك معكم هاد الطريق هادي. فاش نقول لكم انا غادي مشيت للشارع، هذا هو الشارع اختي اللي فيه الحوايج، فيه كل شيء، فيه مالين الدجاج، فيه اللي بغيتي، اللي بغيتي تقديه. واخا حدانا حوانت وحدانا داكشي، ضروري مرة في السيمانة تنجيو لهنايا كنتقداو تميرات، كناخذوا اي حاجة خصاتنا. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا غادا في الموتور. وصراحة فاش نكون راجعه راه حسين غيجي يجيبني، عنده حتى هو كيصلح الكاميو ديالو داكشي ويدوز عليا. ايوا صافي البنات هنايا كما كتشوفوا عرفتوا التحراك ديال الموتور. اسمحوا لي التصويره، حاولت نشد التليفون مزيان، ولكن فيه الصراحة شوية ديال التحراك بالجهد. هانتوما راه فيه الصراحة هنايا كلشي، ما كنمشانيش غتشوفوا الشارع كي داير، كيكون عامر فيه الحوايج، فيه كلشي. صافي وصلت لهنايا البيم، مشيت لبلاصه فين كاين les soldes وداكشي. المهم بديت تنشوف. انا صراحة ما جيت غير نشوف، انا كنت لقيت شي قريعات بحال دوك القريعات اللي عندي بالبيض، بغيتهم بصراحة بالكحل، حمقوني بالكحل، باغا ناخذهم بالكحل. وبقيت كنشوف شنو كاين. هانتوما هنايا في هاد اللحظة هادي راه صافي وصلت للبيم، واحد شي شوية خلط عليا حسين هنا راني شاده فيه، كنقول له شنو نديك هادي توصلي فيها رجليك، راه زوينة كتوصل مزيان. قال لي لا راكت هذيك راه ما تصلح لياش، بقيت شاده فيه. صافي هنايا جالسة انا وحسين كنشوفوا هادو ديال les plastiques، وكلا بغيتي تشدي شي ميكه تسديها. ايوا صافي البنات جبت شي دويره بحال هكا كما كتشوفوا، الله جبنا دويره كما كنقولوا خفيفة ظريفة. المهم انا البنات خديت غير هذاك الجبن علاش مشيت، وخديت شوكولا لساره، دابا نشاركو معاكم. صافي البنات هادشي اللي خديت انا من بيم. خديت هاد الخل هذا، كنشوف بزاف د الاخوات كيكون عندهم في الكوزينة كيديروه للموينات، كيديروه للمسيح الثلاجة. المهم جبتو حتى انا نجربو نشوف، وقالت لي واحد الاخت راه زوين حتى الماكينة. انا صراحة زعمتني فاش قالت لي راه زوين الماكينة، جبتو. واخا انا كنشري داك ستار باش هو اللي كندير produit لماكينتي، صراحة شريتو حتى هو نغسل الماكينة، لان شحال هادي ما درت لها شي غسله. صافي هنا كما كتشوفوا شريت هاد الشوكولا هذا، عجبني. فتكليتو عند واحد صاحبتي وعجبني وبقيت عاقلة عليه. دابا فاش لقيتو خديتو، صراحة المذاق ديالو البنات واعر، زوين زوين بالنسبة للوليدات وداكشي، راه غيعجبكم نتوما بريوسكم غيعجبكم. صافي خديت هذا الرايب اختي، هذا كيحمقني غزال والله. راكم عارفين دابا الوقيته ديال الحريشه والبرد هذا، شي تعميره ديال شي حرشه بالزيتون والجبن كتجي غزاله. وصراحة هذا كيطيح عليك اقتصادي، باش انك ديري شي حرشه هكا بالجبن كيطيح اقتصادي من هذاك الاخر اللي كتاخدي ب 200 و 200 و مبقاش 260 ولا ب 20 درهم، حقا ولا ب 20 درهم. مشيت باش ناخذو لقيتو ب 20 درهم. صافي قلت الحسين هذا هو اللي غادي ناخذ زويون، ومنها كما نقولوا نوعوا في الطبلة وصافي، راكم عارفين. ها انتم اختي، ها شوكولا كي كيجي، انا شوكولا ديالها كيحمقني وغزاله، وجربوه والله. هانتوما عقلوا على السمية ديالو، ولا بغيتوه خذوه، راه كاينه فيه القريعه وكاينه فيه، انا خديت البواطه بحال هكا. وحتى البنات اللي بغاو يديروا به الوصفات غيطلعوا واعر بالوصفات والله. وصافي هنايا وصلت لي العشية، هنايا راه باقيين عندي الضياف. صافي درت حريره على الطلب ديالهم، حيت في النهار درت مريقه، ما شاركتش معكم الغدا ديال اليوم، كان عندي شوية الجميع، راكم عارفين ترونات الدار وداك الشيء، قيلت كنجمع، درت الغدا، درت هذاك الشيء. ايوا حتى العشية عاد كتب الله نشارك معكم العشاء. بالنسبة للعشاء اقترحت انني صراحة ماشي انا اللي اقترحت والله، الا هو ولد لوستي هو اللي هذا قال لي مرت الخال الا درتي لنا غير شي كوكوط د الحريره صافي، هو قلت له صافي مرحبا. ايوا صافي هنايا كما كتشوفوا، وضروري حريره معاها شي حاجة، كنت غادي ندير معاها مليويات وداكشي. ايوا وليت فكرت درت بيتزا. هانتوما البنات، بالنسبة للبيتزا راه ما شاركتش معكم المقادير ديالها، فيها الزعتر، زيت البلدية، زبيده، هذا الزعتر كذلك، الملحة، شوية ديال البزار، وكتعجنيها غير في البانيو وجمعيها وديريها في ميكه حتى تطلق، وكتجيك بحال هكا. ومن بعد شعلي الفران، غير مسحي الفران مزيان مزيان، ما ديريهاش في لاطه، انا كنوصيك مسحي الفران ديالك الا كان عندك شي فريرين هكا ما مصدي ما والو، رمية فوق بحال غترمي الخبز يطيب، ونقصي العافية غادي تطلع مع ديك السخونيه، كتجي غزاله احسن من ديال لاطات، كتجيك بحال ديال الزنقة. انا من نهار اللي ولا وراها لي حسين بالضبط كيفاش كدار وهذا، من نهار اللي صاوبها ليا وجات زوينة، وما بقيتش غادي نديرها صراحة في هكا في لاطا ونطيبها، كتجي هكا بحال ديال الزنقة. ما عندها شتي كليناها، درت جويجات والله الا تبارك الله تكالو وجات فنه صراحة الله. وصافي هنايا البنات راني وجدت الحشوه، حاولت ما نطولش عليكم الفيديو. هنايا درت كفيته، بالنسبة للحشوه درت فيها البصله، ودرت فيها هذه الفلفله الحمراء، ودرت فيها صافي الفلفله خضراء، هادشي اللي درت فيها. قليت كلشي بزويته وخليته حتى طلق. هنايا كنت كنضحك مع ساره، قلت لكم هانتوما سمعوا بنتي ساعة كان هذا كان الرسوم بادي والصوت ديالو مجهد، وما بغيت نخليكم تسمعوا ساره اش تقول. ايوا صافي هنايا وجدت الحريره ديالي راها طابت البنات، شوفوا تبارك الله كي جات ما شاء الله، جات حريره غزاله. شوفوا هانتوما اختي جات حريره غزاله. وصافي اخوتي هاد الوقيته راني باقا كنطيب الحشو هادو les pâtes ديال العجينة باش نرمي نعمرها. ها انتم البنات هكا هي كطيب خفيفة صافي. من بعد كتقلبيها حتى كتشرب شوية، ما كتخليش الحشوه اللي هذيك الجهة اللي غديري عليها الحشوه كتخليها شوية، ما كتتحمرش، كتخليها بيضة، هي كتخليها واحد شوية تنشف من هذيك الطياب صافي، وكتبداي تعمري كما كتشوفي معايا. بالنسبة la sauce راه ما درتش هادي مطيشه د الحكة البنات، راه تشوفوها خاطره بحال هكا، راه غير مطيشه اللي طيبت وطحنتها، زدت فيها كذلك شوية د البزار، شوية د الزعتر، شوية د الملحة صافي، وخليتها تتشحرات وجات بهذا الشكل هذا. الا شفتيها تقولي ديال الحانوت، هي راه غير مطيشه اللي طحنت وطيبتها. انا كما كنقول لكم مطيشه الطيبة انا كنحماق عليها، وصراحة ما كرهتش نلقى زعما هكا مطيشه شوية، غير نلقى شي يجيب لي حسين عاوتاني شوية مطيشه رخيصة نطيبها ونديرها في الفريغو، كتجي غزاله. هانتوما كتجي خاطره وكتجي زويونه، وكت صراحة كتجي المذاق ديالها غزال. غير حاجة وحده نوصيك ديري فيها شوية الزعتر، شوية الملحة، شوية البزار، وشوية ديال الزبيته هكا تشحر غير شي شوية تدخلها الطياب، واخا هي déjà راه طايبه ولكن كيتبدل ليها اللون. تقولي راه بحال ما درتيش فيها التحميره، كذلك التحميره ما درتهاش فيها. وهنايا كنقول لك اختي راه غادي نخدم يديا، لان هاد الحشوه هادي راه ما كتحتاج غير اليدين باش كتجي مفرقه. حاولت شي نهار هكا نقادها بالمعلقه، صراحة ما تسقداتش. ويسمحوا لي البنات الا كي هكا اللي كتعيف ولا شي حاجة، راه هادشي باش يخدموا المطاعم، راه كنخدموا البيتزا بيدينا ما كنخدموهاش، هذا غير هي كيديروها بصباعيات وداكشي، ولكن انا ما عنديش اختي les gants ديال الطياب. صافي هنايا فرقت هاد الحشوه عليها كاملة، وغادي نزيد حتى البيتزا. صراحة كتجي بيتزا فنه فنه، وكنصح بها الاخوات اللي كيبقاو دايرينها في ديك القزيديره وكتبقى تشرب حتى كتنشف لك وكتولي قاصحة. هذه هي البيتزا اللي غتنفعك مع وليداتك، وكاع حتى الا ما درتيش حريره شي براد داتاي ولا قرعه المناضه وتفكلك له صراحة الله. صافي انا درتهم هكا حجم عائلي باش يجيو زويونين. ايوا هنايا اختي عاد جاتني التقديه، جاب لي حسين هنايا الفرماج وجاب شي حاجة وقيله هادشي ديال الحريره التمار وداك الشيء، غنخليه على جنب نمشي بعدا نكمل البيتزا نردها يذوب عليها الفرماج. انا هنايا راه كنقلب. صافي خليت كلشي على جنب وغادي ندوز باش نحك ليها الفرماج ديالها. بالنسبة الصراحة هذا الفرماج هذا اللي خديت عيان صراحة الله، كنقول دائما غناخذ شي هكا كاملة كدير وقيله شي 60 درهم ونقطعها ونديرها في الفريغو وما تيسهلش الله والله، ولكن ان شاء الله غادي نركز عليها ناخذها ولا ناخذ شوية هكا فرماج الاخر. وما هذه صراحة الله والو عيان وكيحسبوه بثمن. ومن عند واحد السيد خديتو هذاك اللي درت في طاكوس على الاقل كيذوب، هذا كاع في مرة ما كيذوبش نهائيا، عرفتي كيبقى هكا مشبك. هذا خداه الحسين من عند مول الحانوت لانه تعطل، ما مشى خرج مع الدراري هبطوا للرباط يتساراو. صافي تاجا يعني لقى داك المحل اللي صيفطو عنده لقاه ساد. هنايا درت كل حبه بوحده ديال موتزاريلا. ولكن ان شاء الله غادي ناخذ هذاك اللي كيذوب اللي كيكون عند مالين المحلات. ها نتوما البنات صافي كنبقى هكا. وصافي غادي نديرها في الفران دابا طيب، وتتشوفوا الشكل النهائي كي غتجي. صراحة كتجي فنه وغزاله حتى الضياف كيفاش يكون هكا عندك الضياف ولا هذا كتنوعي من هذاك. انا صراحة الله وليت تيطلع لي في راسي داك المرقه بالليل وهذاك هذا. صراحة بالليل بحال هكا الانسان يدير غير شي حاجة خفيفة. هانتي هنايا عندي هاد البريوات هادو كيقولوا لهم المهم مقطعين صيغار. هنايا عندي البريوات. صراحة حسين هبط للرباط جاب لنا، عرفتو تما في المدينة كي داير هادشي ديال البريوات، هادشي غزال. غير عيط لي قال لي راني شاد الطريق للرباط، قلت له عافاك فاش تدخل للمدينة جيب لي البريوات وجيب لي. هنايا جاب لنا التميرات، عارفني انا كنحماق على التمر هكا بالقصبه ديالها، كنموت على هكا. ولكن هذا التمر غادي نغسلها البنات، وهذا التمر السكري حتى هو. وصافي هنايا البنات راه بديت كنغسل. صافي اختي شللتو شوية من الغبرة. هنايا راه كنحاول نرد باش ما ترونش باش ما تروليش هكا الكوزينة اللي عندها صغيرة الصراحة. فاش تيجي عندي شي ضيف صراحة شوية كنتمحن، ولكن ماشي مشكل الحمد لله راني كنقضي. وصافي هنايا وجدت اختي الطبيله ديالي معكم. هنايا راه ما كنصورش معكم في الصالون، ما عنديش البوله، صراحة دايرة لها واحد البوله كتبين لي الضبابه. هنايا كنحاول فين شوية كاين الضو اللي كنشارك معكم هنايا في الكوزينة، هادشي باش ما شاركش معكم الطبيله ديالي. وصافي صراحة هادشي زليفات. هنايا حطيت هادو. هنايا البيتزا الثانية راه باقا في الفران غادي نجبدها حتى هي. صراحة الله فاش كطيبي بحال هكا على بكري وكتوجدي امورك راه كتسالي والله. بحال دابا هادشي راه يعني مع المغرب بديت فيه، الا خلص الحريره غير ود العصر رديتها طابت. الا البيتزا بقيت جالسة واحد شي شوية، ايوا نوض قلت ما يمكنش بلا ما ندير هذوك الملوي د الشحمه، راه نديرو بيتزا كتجي زوينة. ايوا صافي هذه هي حريرتي البنات. البيتزا الثانية راه باقا كطيب هنايا، غادي نحط ماشي كطيب زعما غير كيذوب لها الفرماج، هما كلشي طايب. ايوا صافي البنات هنايا هانتوما الحريره، ويسمحوا لي اي واحد شهيتو واللي قريبه ليا هنايا تجي عندي مرحبا بها والله. بزاف د الاخوات انا عارفاكم اللي بغى يجي مرحبا به. صافي هنايا كما كتشوفوا الحريره ديالي ما شاء الله غزاله وربيحتها، ودرت لها غير الكرافسه البنات اللي عندي في الفريكو والله. بالنسبة للبنات على حساب الكرافس اللي بغات تخبع هكا الكرافس في هذاك تقول عندنا كتمشي ما يبقاش جديد ولا ما تبقاش منو الريحة، غير ما تقطعيهش، غسليه مزيان وخليه ينشف في الشبكة، ومن بعد تشوفي سلوفان ولا ميكا وجمعية وديريه في الفريكو. فاش كديري به الحريره يتحلفي لا راه باقي جديد، ما كتبقى فيه الريحة، احسن من ملي كيتقرد. فاش كيتقرد راه ما كتبقاش فيه الريحة. انا كنخليه صحيح فاش كندير الحريره كتبقى حريرته غزاله. وصافي هنايا البنات غادي الحريره اللي بقات لي غادي نديرها باش ما نبقاش غادا جاية. كيعجبني حتى الضيف الا بغى يزيد كتكون قدامه السوبيره كيزيد راسو، كتقول له خذ راحتك. صافي هنايا خويت الحريره ديالي. هانتي اختي، ونتمنى يعجبك la vidéo ديالي. ولا عجبك الفيديو ديالي ما تنسينيش ب like و commentaire وال partage مع احبابك وصحابك، ونتمنى انكم تنساوليش حتى like. انا عارفه بزاف الناس كيتفرجوا فيا، ولكن كما قالت لي واحد السيدة البارح فاش هضرت على اللايكات قالت لي راه ما كنعرفش حتى منين ندير لك like، وعاد وريتها. غادي تمشيو لتحت باش تكونوا كتفرجوا كتبان لكم واحد اليديده نيت هكا يد واقفة ويد هابطة هكا، بركوا على اليد اللي على اليمين على اليسار ديالكم، ولا كنتو على اليسار كتكون ماشي على اليمين. انا دابا حيت جالسة كبانت لي على اليمين، المهم كتكون دائما هذيك اليديده على اليمين ديالك، بركوا عليها. راه اللايكات ديالكم كيعاونوا الفيديو انهم يتشاف عند اخوات اخرين، يتشاف عند ناس اخرين، ودائما في اطار البساطة مع اختكم رابحه والتاويل. شوفوا راه واخا تكون حاجة بسيطة الا تولتيها وقديتيها كتخرج زوينة وكتعجبك حتى النتيجة. من القليل نديرو الكثير، واللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. ونتمنى ان يعجبكم الفيديو ديالي، وشكرا لكم بزاف بزاف على اي كلمة وعلى اي تعليق. كنقول لكم شكرا، بسلامه عليكم.